فيديو اليوم جد خاص لأنه حول مدينة عزيزة على كل العرب والمسلمين. إنها مدينة غرناطة بإسبانيا. هذه المدينة أنا متأكدة أن الجميع عندما يشاهد الفيديو سيحس بشعورين: فرح عند رؤية هذه المعالم وعلى آثار المسلمين وعلى أمجاد حضارة الاندلس، وحزن لفقدانها. في هذه المدينة يرفع الآذان، نعم يرفع الآذان، والحمد لله بعد مرور 500 سنة عاد الآذان ليرفع في المئذنة. في هذه المدينة يتخرج تقريبا إن لم نقل يوميا فلنقل شهريا عدد كبير من حفظة القرآن، والحمد لله، وليس بالضرورة فقط من العرب. فحفظة القرآن إن بحثتم جيدا ستجدون أنهم من إسبان مسلمين، وهناك أيضا إسبان أسلموا مؤخرا. فالحمد لله هذه المدينة تعرف بأن يوميا يدخل فيها الإسلام المسلمين أفواجا وأفواجا، الحمد لله. تحدثت اليوم باللغة العربية لأن الفيديو هذا يمس أو لا يقيس جميع المسلمين وجميع العرب في جميع الأقطاب، لأن هذه المدينة هي مدينة الجميع يحب زيارتها. لذلك تجد أن الآلاف والآلاف يصطفون ويأخذون تذاكر لمدة، ويقفون في الصف لمدة ساعات لمجرد الدخول ورؤية معالم وآثار حضارة كانت لهم يوما. وأتحدث باللغة العربية لكي يفهمني الجميع. أعرف أن لغتنا المغربية أو لهجتنا المغربية هي أكثر لهجة قريبة من اللغة العربية، لكن فضلت اليوم في هذا الفيديو التحدث باللغة العربية، وآسفة إن كان هناك بعض الأخطاء، لأني ولو مع أني حاصلة على الإجازة في اللغة العربية فهذا لا يعني أني لن أخطئ. فالتحدث باللغة العربية يحتاج إلى التدريب اليومي، أنتم تعرفون ذلك. لكن للأسف في حياتنا اليومية لا نستعمل اللغة العربية، بل نستعمل كل شخص يستعمل لهجته الخاصة، ونحن بالطبع نتحدث بلهجتنا المغربية، وهنا في إسبانيا باللغة الإسبانية. سأترككم الآن لهذه الجولة في أزقة مدينة غرناطة ورؤية جميع المتاجر. من زار المغرب منكم فسيلاحظ الشبه الكبير بين أزقة مدينة غرناطة وبعض المدن المغربية مثل تطوان وأصيلة والعرائش والقليل من مراكش. فالعربة بالخيل أو ما يسمى عندنا في مراكش بالكوتشي، فهي كذلك موجودة في غرناطة. وهذه الأزقة الضيقة تذكرك بشوارع أصيلة وشفشاون. لذلك فمن زار، يعني لا أتحدث عن المغاربة لأنهم يعرفون بلادهم جيدا، ولكن من زار منكم المغرب فسيلاحظ ما شاء الله التطابق. لاحظت شبه كبير ما شاء الله. هناك شارع في هذه الأزقة هو شارع يعيش فيه المغاربة منذ عهد قديم، شارع كله شارع للمسلمين والحمد لله. هما في الغالب يسمى بشارع البيازين، ولكن قالوا بأن في الأصل هو اسمه شارع البياضين، لأن المنازل كانت باللون الأبيض، لذلك من البياض. ولكن مهم هذا هو الاسم. في الاسم اسم بيازين، ولكن المسلمين القدامى يقولون أنه في الأصل كان اسمه بياضين وليس بيازين. في هذه المدينة هناك المسجد الكبير الذي اشترى الأرض التي بني عليها هذا المسجد معمر القذافي رحمه الله، وقد ساهم العديد من الملوك والرؤساء في بنائه، من بينهم الحسن الثاني رحمه الله. وقام زيارته أيضا رئيس تركيا السيد أردوغان، وترك مصحفا هناك. في المساجد هنا يتم تعليم القرآن والحمد لله بالطريقة القديمة، طريقة الخشب، وعن طريق الكتابة الصوف المحروق، يتم طحنه وحرقه ليتم الحصول عليه كمادة مثل الحبر للكتابة به. وكما قلت لكم سابقا فالتلاميذ ليسوا فقط من العرب أو المغاربة، بل هناك إسبان. وإذا لاحظنا في هذه المدينة فكثير من الإسبان الذين دخلوا مؤخرا إلى الإسلام.
هناك فيديوهات لهذه المواضيع عن المسجد وعن طريقة التعليم وكل شيء، لكني لا أستطيع أن أضعها هنا بدون إذن أصحابها، لأن هناك أشياء خاصة باليوتيوب بسياسة اليوتيوب مثل حقوق الطبع والنشر، ولذلك لا أستطيع أن أضعها هنا سوى فيديوهات خاصة بي، لذلك أعتذر. لكني سأنقل لكم هنا ما استطعت، وهي جولة جميلة في هذه المدينة عبر أزقتها وعبر معالمها التاريخية. أتمنى أن تنال إعجابكم و... وشكرا لكل من شاهد هذا الفيديو إلى هذه الحد وضع بصمته عليه. شكرا لكم. وفي ختام حديثنا عن الإسبان والمسلمين لا أنسى أن أنقل لكم آخر أخبار المسلمين الإسبان الذين قرروا الذهاب إلى مكة ركوبا على الخيل. فالحمد لله البارحة دخلوا إلى البوسنة. الناس الذين يتابعونني عرفوا أنهم قد واجهتهم بعض العراقيل من أجل الدخول إلى البوسنة، فالحمد لله لقد دخلوا. كانت هناك شروط فقاموا باستبدال الخيول ومن غيرها. سأترك فيديو آخر لشرح هذه المسائل، ولكن الحمد لله لقد دخلوا إلى البوسنة، هذا أهم شيء. وهذا بطبيعة الحال تيسير من عند الله سبحانه وتعالى ودعوات المسلمين الذين يدعون لهم من كل قطب. سأترككم الآن مع هذه الجولة في مدينة غرناطة. أتمنى أن يعجبكم الفيديو، وإن لم يعجبكم فلا بأس، ما زال هناك القادم أجمل إن شاء الله بحول الله. سأضع هنا مزيدا من الفيديوهات عن غرناطة إن كان بالمستطاع إن شاء الله بحول الله. هو فيديو ستجدونه طويل، لكن أقول لكم الحقيقة أن الفيديو الأصلي فيه 4 ساعات، وحاولت ما أمكن أن أزيد من سرعة الفيديو، أن أحذف بعض المقاطع لكي أحصل فقط على هذه 30 دقيقة، لكن للأسف الفيديو طويل لأنها مدينة كبيرة وأزقتها كثيرة، وهناك الكثير من الأشياء التي يجب أن نراها. سأترككم الآن مع الفيديو، لن أزعجكم، ستشاهدون الفيديو في راحتكم.